كيف كانت حياته في الجاهلية؟ كيف تربى؟ كيف ترعرع؟ أمضى سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه حياته في الجاهلية، أو شطر حياته بالأحرى في الجاهلية، ونشأ كأمثاله من أبناء قريش، لكنه امتاز عنهم بأنه كان ممن تعلموا القراءة والكتابة، وفي ذلك الوقت كان هؤلاء الذين يقرؤون أو يكتبون قليلون في مكة. حمل المسؤولية وهو صغير، فكان يرعى الغنم، ونشأ نشأة غليظة شديدة لم يعرف فيها ألوان الترف ولا مظاهر الثروة. دفعه أبوه الخطاب في غلظة وقسوة إلى المراعي يرعى إبله، وتركت هذه المعاملة القاسية من أبيه أثرا سيئا في نفس سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وارضاه، فظل يذكرها طولة حياته. لم يكن ابن الخطاب رضي الله عنه يرعى لأبيه وحده، بل كان يرعى أيضا الإبل لخالات له من بني مخزوم. عندما كانت نفسه تحدثه بأنه أصبح أميرا للمؤمنين فيما بعد، فحدث أمام الناس علانية أني كنت أنا أرعى الإبل، أراد أن يهذب نفسه. صعد المنبر فحمد الله تعالى وأثنى عليه بما هو أهله، وصلى على نبيه صلى الله عليه وسلم، ثم قال: لقد رأيتني أرعى على خالات لي من بني مخزوم، فيقبضن لي قبضة من التمر أو الزبيب، فأظل يومي وأي يوم. ثم نزل فقال له عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه وأرضاه: يا أمير المؤمنين، ما زدت على أن قمأت نفسك، يعني أهنت نفسك أو عبتها. فقال: ويحك يا ابن عوف، إني خلوت فحدثتني نفسي، قالت نفسي لي: أنت أمير المؤمنين، فمن ذا أفضل منك؟ فأردت أن أعرفها نفسها. وفي رواية: لم يكن رعي الأغنام فحسب هو شغله الشاغل في ذلك الوقت، بل كان أيضا يتمتع بمهارات أخرى، خاصة فيما يتعلق بالرياضة، رياضة البدن، فحذق المصارعة وركوب الخيل والفروسية، وتذوق الشعر ومارسه ورواه، وكان يهتم بتاريخ قومه وشؤونهم، وحرص على الحضور في أسواق العرب الكبرى كعكاظ ومجنة وذي المجاز، واستفاد منها في التجارة ومعرفة تاريخ العرب وماذا حدث بين القبائل من وقائع ومفاخرات ومنافسات. اشتغل رضي الله عنه وأرضاه في التجارة في ذلك الوقت، وربح منها الكثير مما جعله من أغنياء مكة، وكسب معارف كثيرة متعددة من البلاد التي زارها للتجارة، كيف لا، وقد رحل إلى الشام في الصيف وإلى اليمن شتاء، فكان يسافر بتجارته في الصيف إلى الشام وإلى اليمن شتاء مع قريش. احتل مكانة بارزة في المجتمع المكي في الجاهلية، وأسهم بشكل فعال في أحداثه، وكان له رأيه، وساعده تاريخ أجداده المجيد على هذا، فقد كان جده كما تحدثنا نفيل بن عبد العزى تحتكم إليه قريش، فورث ذلك عن جده. يقول ابن سعد فيما يرويه: إن عمر كان يقضي بين العرب في خصوماتهم قبل الإسلام، وكان رضي الله عنه وأرضاه رجلا حكيما بليغا حصيفا قويا حليما شريفا قوي الحجة واضح البيان، مما أهله لأن يكون سفيرا لقريش. كيف؟ كان مفاخرا ومنافرا لها مع القبائل. يروي ابن الجوزي رحمه الله تعالى فيقول: كانت السفارة في قريش إلى عمر بن الخطاب، إن وقعت حرب بين قريش وغيرهم بعثوه سفيرا لهم، أو فاخرهم مفاخرة، بعثوه منافرا ومفاخرا، ورضوا به رضي الله عنه وأرضاه لأن يكون سفيرا في كل أمورهم الخارجية، سفير خارجي لكل القبائل التي تتعامل معها قريش. كان هذا حاله رضي الله عنه وأرضاه كما قلنا في المجتمع الجاهلي قبل الإسلام.